مرحبا بكم يا أصدقائي في قناتي. بهذا الفيديو تبعنا لليوم رح نشوف كيف بدنا نقفل طريقة الشغل تبعنا من تحت، ورح نكفي رح ناخد غرز كيف بدنا نشتغل الكم تبعنا. رح نبلش طريقة عمل الكم. هلا حيكون هذا الفيديو الأخير للبلوفر تبعي، إن شاء الله تكون عجبكم البلوفر تبعنا. هلا نحن بعد ما اشتغلنا حفرة الباط أنا طولت الطول، اشتغلت 8 دروب للبلوفر. إذا حابين نعرف قديش طلع بالسنتيمتر من تحت الباط تقريبا 36، بس طبعا ما يخدعكم هيدا طول. شوفوا انتو قيسوا وشوفوا إذا حاب كافي هذا لإلكن أو لا. أنا هاد القياس كافي لإلي لحسب القياس اللي عم بشتغله. بعد ما خلصنا اشتغلنا الطول رح نجي لطريقة عمل قفل البلوزة تبعنا من تحت. شو رح نعمل؟ أول شي نحن عنا رح يكون عندي الطرف الأمامي، بدي اشتغل بالطرف الأمامي. رح نشتغل أول 8 غرز ونطلع 8 غرز من سحبنا 8 غرز. هلا رح نجي للدرب الخلفي. كنا عم نشتغل عادي حاليا، ما عملت شي مختلف. رح نشتغل الغرز 8 مقلوب 2 بدي اقفل الشغل تبعي. اول غرزتين رح نبلش نعمل قفل الشغل. اول غرزتين رح نقفلهم سوا، 1 2 3 4 5. نحنا بالعادة تاني غرزتين نقفلهم سوا، بس هلا رح اسحب 3 سوا. احدر اتجاه واقفل 3 سوا متل ما شايفين معي. حندير على الطرف الخلفي نشتغل غرز مقلوبة 1 2 3 4 5 7. هلا رد رح نرجع نعمل تناقص لأول غرزتين. رح يصفى عندي آخر غرزتين مع الغرزة اللي بعدها 3 رح نشتغلهم سوا بهالطريقة. بس بدنا نقول اتجاه الغرز. هلا الطرف الخلفي رح نشتغله مقلوب. رد أول غرزتين والغرز 3 سوا. شايفين بده يطلع عنا نص موديل.
هلا رد كمان أول غرزتين، رح ناخد 3 غرز. هلا رح نشتغل بس انه مخربطة بعدد الغرز هون. هاي رح اخد 3 سوا، وارجع اشتغلهم مرة تانية هدول. هالطريقة طلع عنا قسمنا الغرز. هلا قررت بدنا نسحب. هلا عندي غرزة 1 2 3 4 5 6 7 8. رح دير للطرف الخلفي وارجع اشتغلهم كلياتهم مقلوب. هلا بدنا نرجع الغرز اللي نسكر الغرز اللي سحبناهن مع غرز الموديل اللي بعده. هرجع سكر بنفس الطريقة. أول غرزتين اشتغلتهم سوا، صفي عندي غرزتين رح اشتغلهم مع اللي بعدها. ولا حيكون هيك بهالطريقة. جرب بهالطريقة 3 سوا. الخلفي حيكون مقلوب. أول غرزتين هدول 3 سوا. الخلفي مثل ما قلنا مقلوب الطريقة هاي. أول شي رح أقفل بهالطريقة هاي متل مو شايفين. نشتغل 3 سوا. شلون بسك طريقة التسكير. بعدين رح أشتغل كنار الكنزة تبعي، ما رح أشتغل لمطاط. رح أشتغل الكنار على الكمام وعلى القبة تبعي وبالطرف الخلفي السفلي هون. هاي أول غرزتين.
رح نشتغل الغرزتين الباقيين سوا. مش شايفين بدنا نسكر بهالطريقة هاي، يعني ما رح تختلف عم ناخد 2 ولا 3 بهالطريقة هاي رح يطلع عندي نص موديل عجنة. بعد ما نخلص التسكير تبعنا من تحت، نفرض انه خلصنا التسكير تبعنا من تحت، رح نجي للكم تبعنا، او رح خلي انا طريقة عمل الكم تبعي بفيديو كامل. رح اشتغل اول كم واشرح لكم طريقة الكم التاني شلون ينشرح معنا. مثل ما شفنا هلا بدنا نسكر البلوفر تبعنا، وبعد ما نسكر بالجزء التاني رح نشوف كيف رح نشتغل الكنار بالجزء اللي بعده. بعرف انه طول الفيديو تبعه، بس حابة اشرحها بالتفاصيل لانه هون بده ياخد معنا وقت. شلون بدي طلع، لانه بدي طلع غرز ورد اشتغل نص موديل مثل ما بلشنا من فوق. هلا بالفيديو هذا رح اكتفي بهلا طريقة تسكير البلوفر تبعي، وبالجزء اللي بعده رح نشتغل الكم تبعنا. شكرا لكم على المتابعة.